السلام عليكم، كي داير الاخوة؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي لاباس. جبنا لكم اليوم واحد شقة فيها 66 متر، الثمن ديالها 39 مليون قابل للتفاهم. هذه الشقة ما شاء الله، صالون كبير ما شاء الله. شوف الصالون قداش، صباغة ديال الخيال في الحيط، finition زوين ما شاء الله. هذا هو الصالون. هنا ندخل كنلقى البيت الأول، كندخل هنايا، هنا كاين الحمام. هنا البيت الثاني، البلاكار ديالو بيت نعاس، ها هو البلاكار. وهنا الكوزينة، بلاصة ديال الثلاجة، الجليج من الفوق حتى لتحت في الكوزينة. هنا هي بلاكارات، فران، جرانيت، هذا جرانيت، بلاصة ديال الماكينة ديال الصابون. مشمش الدار، هذه البلاصة ديال الشوفو. وهنا كاين بالكو، هذا البالكو هنايا. هذا البالكو. هذه الشقة فيها 66 متر، الثمن 39 مليون، كاينة فيها المفاهمة. والشقة هذه كاين فيهم الدعم، الشقق هادو كاين فيهم الدعم. اللي باغي يتواصل معاي مرحبا به، ونخليكم النمرة ديالي تحت من الفيديو. مرحبا بكم كاملين اخوت، السلام عليكم.